بتقول لطفلك كلمات وقت بتكون بجدال معه من غير ما تفكر بهاي الكلمات أو حتى تنتبه إلها. بالحقيقة صعب كتير وصف هاي اللحظات يلي بيكون فيها على سبيل المثال مشادة كلامية بينك وبين طفلك، وكان طفلك كأني عم بيهاجمك وبيقول أشياء وقحة إنه أنت كمان يصدر منك كلمات مؤلمة. كثير من الآباء تقريبا قالوا كلمات لأطفالهم وقت العصبية بيتمنوا لو ما قالوها. بهذا الفيديو بدي خبرك كيف بتبقى أنت مسيطر حتى ما تقول أشياء لطفلك تندم عليها، وهاي مهارة ممكن أنت تتعلمها، والموضوع مو صعب مثل ما أنت ممكن تتخيل، بس خليك معي وأعرف شو هي هاي الكلمات. السلام عليكم، مرحبا، أهلا وسهلا فيكم جميع. بعض الأشخاص بيسألوا بعد ما يكون في نقاش حاد أو مشادة كلامية مع أطفالهم عن طرق يديروا فيها سلوك أطفالهم وهن يتحكموا بردة فعلهم بشكل فعال ويتجنبوا بعض الكلمات خلال المشادات. رح أعطي أمثلة عن هاي الكلمات. على سبيل المثال ممكن هن يقولوا هذا سخيف، كيف ممكن إنه أنت هذا الشيء يزعجك؟ طيب بمعنى إنه طفلك ممكن ينزعج لمشكلات أنت بتشوفها تافهة أو غير مهمة، مثلا إنه هو ينزعج من صديقه لأمر ما، سلوكه سخيف بحسب معيار الكبار، لكن أنت لا توقف بوجه تعبيره عن مشاعره. تخيل نفسك أنت كوالد متضايق وحدا ما استخف بمشاعرك، كيف ممكن تشعر؟ هذا الإنكار والسخف من مشاعر طفلك بيجعله يشعر بالغضب والإحباط وبيجعل مزاجه متقلب. شيء تاني، ممكن طفلك يقلك إنه أنت بتفضل أخي علي، فأنت بتجاوبه هذا مو صحيح. بدل ما أن تقول له هذا مو صحيح، قل له أنا بشوف الموضوع بطريقة مختلفة، وحاول سحب الكلام منه لحتى تعرف كيف هو وصل لهاي النتيجة، وخاصة وقت أنت بتشعر أنه هو صار هادئ ومستعد للحديث من غير مشادات. كمان وقت أنت بيتم انتقاد الأب أو انتقاد الأم بشكل متكرر بالبيت، وبعدين بتشبه طفلك بأبوه أو بأمه وبتقول له أنت مثل أبوك تماما، هون كأنك وجهت لكمة لطفلك، وكل مرة أنت بتوجه نقد للأب على مسمع من طفلك بتكون اللكمة لكمتين، لأنه وقت طفلك بيسمعكن عم بتقولوا أشياء سلبية عن بعضكن وبعدين عم بتشبهوا بأبوه على سبيل المثال، هو بده يشعر بالعار والغضب، وهذا ممكن كتير يحدث بين المطلقين. وحتى وقت أنت بتقول هيك لهذا الطفل، هو بالحالة عم تعطيه شعور بالضياع وعدم الاستقرار. من الخطأ تقول له لطفلك ليش ما بتكون مثل أخوك؟ هاي المقارنة بتجعل أطفالك بمواجهة مع بعضهم البعض، وبهاي الحالة دخلت المنافسة وانت أججت نيران الغيرة بالفعل بين أطفالك. تذكر انه لكل طفل شخصية فريدة من نوعها، ولكل واحد عنده صفات جيدة. أي شخص بيشعر بالإهانة وقت بيتم وصفه بالفشل أو بالهبل، وكمان الأطفال بيعطيهم هذا الشيء شعور بالخزي والانكسار. هذا الوصف ممكن يتسبب بانسحاب طفلك وبيعطيه عدم ثقة باتخاذ قرارات صحيحة على المدى الطويل. بالمناسبة الشعور بالذنب هو شعور صحي. ليش؟ لأنه بيحتوي على مشاعر الندم والمساءلة. شيء طبيعي الشعور بالندم وقت واحد بيفعل شيء خاطئ أو مؤذي، لكن لا تخلي طفلك يشعر بالعار والإذلال لحتى يشعر بالذنب. يعني إذا طفلك استعار شيء من أخوه من غير إذنه ونزعه وبدك إنه هو يشعر بالذنب، بتقول له أنت بلا قيمة. هاي رسالة كلها إحراج وإذلال، وما حيتعلم المساءلة. بلحظات الاستسلام أنت ممكن تقول له لطفلك أنا مقاطعك وما عاد أتواصل معك وخلصت منك. هذا التهديد بلحظة بتجعل طفلك يشعر بالعزلة، وإنه تستمر إنه تقول هيك على المدى الطويل بده يضر بالعلاقة مع طفلك. أنت بعيد عن مشاعر الوالدية، فطفلك بيعتمد عليك بكل شيء بحياته، بيعتمد عليك بتوفير الحماية والطعام والملبس والمسكن. فوقت أنت بتقول له أنا مقاطعك، فهذا يعتبر أمر صادم ومخيف لطفلك، وممكن إنه هو يكون كتير جارح ويبلش بخياله يفكر كيف بده يدبر أموره. بعد يوم صعب أو جدال طويل مع طفلك بتقول على مسمعه بعض الأحيان لو ما كان عندي أطفال أحسن، طبعا بسبب تعبك وانزعاجك، لكن باعتبار هذا شعور لحظي فهو ليس دائم.
بلحظات الغضب عض على لسانك واستجمع قواك واستجمع أنفاسك، لأنه استعمال كلمات من هذا القبيل بدها تجعل طفلك يشعر بالسوء، لأنه هو فعل شيء سيء، فهذا الشيء بده يجعل علاقتك معه متقلبة وقت بيشعر انه هو فقد عاطفتك، فما عاد عنده شيء يخسره، ونحن ما بدنا نوصل لهي النتيجة. شيء إضافي، وقت الجدال مع طفلك وهو قال لك أنا بكرهك، أنت تجاوبه وأنا كمان بكرهك لحتى تفوز بهذا الجدال، بتكون أنت الخاسر فعلا. ليش؟ لأنك أنت أصلا مانك كفؤ لطفلك لمنافسته، ونزلت نفسك لمستوى تفكيره وتركته يقول أبي أو أمي عم بيشوفني بغيض فأنا لازم كون هيك. مشان هيك لحق نفسك واعتذر لطفلك وخبره أنه هو كان خطأ تقول هيك، وبدك تحاول تسيطر على نفسك وعصبيتك أكثر بالمستقبل، واختصر ولا تطول الشرح. طيب انت شو لازم تعمل وقت انت بتكون معصب بلا ما تقول اشياء تندم عليها؟ اول شيء كون هادئ وقت انت بتشعر بالضيق، وقت بخف توترك بتسيطر على نفسك وعلى كلماتك. تذكر انت لعبة شد الحبل فيها طرفين، وقت انت بتترك الحبل فراح يتراخى الطرف الثاني وما راح يكافح بشدة. غير تركيز طفلك، وقت بيقول لك انا بكرهك خبره نحن هون ما عم نحكي لا عن الحب ولا عن الكره، وابقى بالموضوع ولا تخلي كلمات طفلك تخرجك عن مسارك وتستفزك. مو كل معركة انت لازم حضرتك تشرف عليها وتخوضها. ببساطة أبي فيك تنسحب وتطلب الحكي بالموضوع بوقت آخر وقت بيكون أكثر هدوء. إذا انت حذفت استعمال كلمات سيئة بحق طفلك من اختياراتك وما خليتها موجودة قدامك على الطاولة، فانت حتبحث عن اختيارات جديدة، وركز على علاقة طفلك الطويلة، يعني اللي رح تكون بعد 10 سنوات مثلا. ما تركز على اللحظة او اللحظة اللي انت فيها متوتر. بالنهاية انا بحب اقول مو كل كلامك بيوصل لطفلك بالطريقة اللي انت بتريدها. الاصطدامات موجودة وكلنا قلنا او سمعنا كلمات سيئة، لكن إذا استطعت العودة والاعتذار بيكون كافي. ليش؟ لأنه الأطفال طيبين متسامحين. صحيح هو حيتذكر كلماتك بس كمان حيتذكر اعتذارك. منشان هيك مشتركي قناتي الكرام، إذا عندكم أسئلة أو استفسارات متعلقة بموضوع الفيديو اكتبوها إلي أسفل هذا الفيديو بخانة التعليقات، وشارك الفيديو مع المهتمين وخليني كمان أعرف آرائهم. وإلى لقاء قريب بفيديو جديد إن شاء الله تعالى. تحياتي لكم جميع، سلام.